السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد من قناة FCCM للدروس الجامعية. الفيديو الرابع اللي دخل في السلسلة ديال الفيديوهات على الموديل ديال PFE الميموار د فان ديتويد ولا بروجي د فان ديتويد. دونك من بعد ما هضرنا في الفيديو السابق على les différentes parties qui constituent mémoire le projet de fin d'étude d'Iana, à savoir le titre, le sommaire, le résumé, l'introduction, le matériel, les méthodes, résultats, discussion, conclusion, références bibliographiques et annexe. ومن بعد ما هضرنا على les différentes parties، c'est-à-dire كيفاش كيفاش نقادو لو السومير ديالنا، كيفاش غادي نقادو واحد لو السومير ديالنا. هضرنا على كيفاش نقادو لانتروديكسيون ديالنا. من بعد دزنا كيفاش نقادو الماتيريال الميثود ديالنا. في هاد لابارتي هادي غادي نديرو لي ديفيرونت ماتيريال كو نو زافون اوتيليزي، يعني كاع لي ماتيريال لي ميثود اللي استعملناهم باش نديرو ديك ليتيود ديالنا. كنحطوهم في هاد لابارتي، سواء نكونو استعملنا درنا واحد الماتيريال ميثود لينا بروبر انا، يعني داك الماتيريال ماشي يونيفرسيل حيت كاين دو تيب. الا كانوا دي ميثود يونيفرسيلمون كوني، يعني سي با لا بين اننا نديرو لي ديتاي كامل، تنديرو غير با دي ديسكريبسيون ديتاي، يعني ما تنديروش دي ديسكريبسيون ديتاي، تنعطيو غير الماتيريال، ما كنديطايوش كيفاش درنا ولا هادي ولا هادي. اون فوا كنعطيو هادوك وتنحطو اونتر بارونتيز بور بلوس دانفورماسيون، كنحطو الريفيرونس، يعني اللي باغي لي ديتاي شي حاجه كيمشي للريفيرونس. الوغ كو الا كنا حنا اللي درنا داك سميتو الماتيريال ميثود داك سميتو المهم لي ديفيرونت ماتيريال الميثود لي ديفيرونت تكنيك، وهداك الشيء الا كنا حنا اللي درناه، يعني راه حنا اوبليجي اننا نحطو كاع لي ديتاي ديال داك الماتيريال ميثود ديالنا، باش الا كان شي مثلا اون اوتر بيرسون اللي مثلا بغى الا دار اللي بغى يدير لا ميم ايتود، يعني يستعمل لا ميم بروتوكول اكسبيريمونطال اللي استعملنا حنايا، خصي نعطيو كاع لي ديتاي باش يقدر ابوتير pour qu'on lui permette d'obtenir les mêmes résultats que celles que nous avons obtenues. Donc les différentes informations qu'on peut le permettre aux autres chercheurs, à savoir مثلا لي سبيس لو سيت ديتود، يعني البلاصه اللي درنا فيها ليتود ديالنا، واش في اون اوبيتال ولا درنا في اون لابوراتوار اكسيتيرا لي زيسبيس. par exemple الا استعملنا دي زيسبيس نديرو لي زيسبيس que nous avons utilisé pour effectuer cette étude, soit animal, soit végétal, soit voire même l'homme. نعطيو لي ديفيرونت تكنيك d'échantillonnage اللي استعملناهم، نعطيو البروتوكول اكسبيريمونطال كو نو زافون سولفي، نعطيو لي ديفيرونت زاباراي اللي استعملناهم اكسيتيرا. الوغ بالنسبه لي ميثود ستاتستيك، يعني لي لوجيسيال ستاتستيك اللي استعملتهم، ils doivent être également mentionnés dans ce chapitre، يعني دوك لي ديفيرونت لوجيسيال ديال اللي كيعاونكم باش ديروا مثلا الحساب المعين لي كارتيب اكسيتيرا خصهم حتى هما تبريزونتيهم في هاد لا بارتي ديال الماتيريال اي ميثود. دونك من بعد ما تدوزو البارتي ديال الماتيريال اي ميثود، كتجي البارتي ديال الريزولتا. البارتي ديال لي ريزولتا تنديرو فيه داك لي ريزولتا بريزافوار لي ريزولتا اللي لقيناهم كيكونوا كنحطوهم في هاد لي بارتي، يعني ريزولتا بروت سون انتربريتاسيون ديكيزيون. داكشي اللي لقينا لي ريزولتا اللي لقيناهم كنحطوهم في هاد لا بارتي ديال لي ريزولتا، ما كنديروش لهم ني انتربريتاسيون ني ديسكوزيون. يعني مثلا سوا درتي دي طابلو، سوا درتي دي غراف اكسيتيرا كتحطهم في داك لي بارتي ديال لي ريزولتا وتدير لهم لي تيتر ديالهم بلا ما كدير ني انتربريتاسيون ني ديسكوزيون. سي تري امبورطون في لا بارتي ديال لي ريزولتا كنحطو لي ريزولتا اللي حنا لقيناهم، ما كنديرو نا انتربريتاسيون
la discussion. C'est très important. C'est le point هادي كنانسيستي عليها حيت بزاف كيديروا ريزولتا وكيبقاو يديروا لانتربريتاسيون ديال داكشي اللي لقاو الوغ كو نو. كتحط لي ريزولتا اللي لقيتي ما تدير لهم لانتربريتاسيون لا ديسكوسيون. سوا دوك لي ريزولتا سوا تيكونوا على حساب سوا دي بريزونطاسيون غرافيك يعني دي كورب. Alors c'est-à-dire que les courbes sont toujours préférables يعني لو كورب مثلا ملي تيكون عندك واحد لو طابلو و تيكون عندك واحد لو كورب il est préférable de transformer le tableau en graphique. C'est plus préférable. Donc c'est toujours les graphiques sont toujours préférables حيتاش كيعطيو ليك الماكسيموم بزاف ديال الانفورماسيون في واحد المينيموم ديال البلاص تاخدو بلاص صغيره وكيعطيو الماكسيموم ديال الانفورماسيون. البريزونطاسيون ديال الجرافيك سواء يقدر يكونوا دي غراف سواء يقدر يكونوا يعني لي دي كورب سواء يقدر يكونوا دي طابلو سواء يقدر يكونوا لي زورغانيغرام سواء يقدر يكونوا سو فورم ديال لي شيما سواء يقدر يكونوا دي كارت سواء يقدر يكونوا دي فوتو اكسيتيرا اكسيتيرا. بالنسبه لهاد لي ديفيرون تيب لو تيتر ديالهم حيت كيف قلنا تحط لي ريزولتا مثلا لي طابلو ولا لي غراف وكيخصك اوبليغاتوارمون تحط ليه لو تيتر ديالو مثلا فيغور 1 ولا طابلو 1 وتقول ليه اشنو اللي كاين في داك لا فيغور ولا لو طابلو. الوغ هاد لي طابلو قلنا كيخصو يكون عندهم واحد ان تيتر ليجوندي سوا اوديسو ou pour les tableaux خصو يكون اوديسو يعني لو طابلو تيكون عندنا لو طابلو الفوق من لو طابلو اوديسو دو طابلو ثاني الفوق من لو طابلو الا كان عندنا لي ريزولتا سو فورم دو طابلو تنديرو داك لو تيتر ليجوندي ديالو كنقولو الفوق تنكتبو فيغور مثلا فيغور 1 فيغور 1 لي كونسونطراسيون مثلا ديال شي حاجه تنكتبوهم من الفوق وتنديرو الطابلو لتحت منهم. هذا بالنسبه للطابلو تنديرو اوديسو يعني الفوق اوديسو يعني راه لتحت اوديسو دو لا فيغور. مثلا تيكون عندنا لي غرافيك مثلا ولا لي كورب تكون عندنا لو كورب بالفوق وتنديرو مثلا فيغور فلان فلاني وتنديروها لتحتانيه يعني هذه حتى هي بوين امبورطون انسيستي عليها هو انه لو تيتر ديال لي طابلو تيكون الفوق ولي تيتر ديال لي غرافيك تيكون لتحت وخص يكون عندهم واحد لو نيميرو en chiffres arabes, c'est-à-dire 1, 2, figure 1, tableau 1, etc. etc. ودوك لي جوندي خصك تحترموها. مثلا الا كنتي بادي من الفوق ديال لي ريزولتا من الفوق لو طابلو الاولاني مثلا خصك دير ليه طابلو 1 كاين عاوتاني واحد الطابلو خصك دير ليه طابلو 2 وبالنسبه لي فيغور تدير مثلا فيغور 1 فيغور 2 وغادي وتدير سميتو وتدير لهم لي شيفر ديالهم مثلا طابلو 1 فيغور 3 etc etc. être supporté par un texte simple et clair. Le texte simple et clair يعني داك مثلا تدير لي طابلو 1 تدير اسباس دو بوين اسباس وتدير لو تيتر ديال داك لو طابلو ديالك ولا لو تيتر ديال لو غرافيك ديالك être cité dans le texte. مثلا تكون تهضر في داك لو باراغراف تقول كاينه comme il est présenté dans la figure 1 comme par exemple تقول comme il est présenté dans la figure 1 ودير entre parenthèses مثلا هو الا بغى يمشي يشوف دوك لي زانفورماسيون الا سانتيريسي لدوك لي زانفورماسيون غادي يشوف فيغور 1 غادي يمشي ديريكتومون تصيفط ديريكتومون للفيغور 1 وكتسهل عليه انه يلقى ديك لانفورماسيون. دونك سي تري امبورطون في لي بارتي ديال الريزولتا غادي نعاود نريزومي تدير لي ريزولتا بروت اللي لقيتي ما تدير ني انتربريتاسيون ني ديسكوسيون. يقدر يكون عندك سوا دي غراف سوا دي طابلو قلنا دي طابلو لو تيتر تيكون الفوق وبالنسبه لي غرافيك لو تيتر تيكون لتحت وتيكون عندنا لو نيميرو ديالو وتيكون عندنا واحد سميتو دوك لو تيتر تدير الفيغور وتدير لو تيتر ديال داكشي اللي كاين اللي بحال داكشي بحال تدير ليه بطاقه تعريفيه لداكشي اللي كاين في الداخل ديال الطابلو ولا الداخل ديال لو غراف. كيف قلنا خص في لو تكست خص يكون تتمونطري تقول مثلا comme le montre le tableau 1, la concentration augmente avec le temps, etc., etc. Et où il paraît que la concentration augmente avec le temps. Tableau 1 entre parenthèses. D'accord, باش تنديروا la citation ديال هاد لي طابلو. خصنا نحاولوا اننا ما نديروش éviter de faire figurer les mêmes informations à la fois dans une figure et dans un tableau. مثلا الا كان عندنا واحد لو طابلو فيه des informations les mêmes informations sont présentées sur مثلا دوك les informations اللي كاينين في واحد الطابلو نفسهم كاينين عندنا في واحد الفيغور. يعني خصنا كان بريفيرو كيف قلنا راه لي غرافيك سون بريفيرابل كو لي طابلو.
قلنا واحد لا ريغل ا بريسيزي لي طابلو سون بريفيرابل كو لي تكست اي لي غرافيك سون بريفيرابل كو لي طابلو. الا كان عندنا غرافيك كنحيدو التكست وتنحيدو الطابلو، الا كان عندنا الطابلو تنحيدو التكست. هادي ريغل بيان ريسبكتي باش تقدر تعاونكم. الا كان عندكم طابلو سي با لا بين انكم ديروا ديك لي تكست كامل، الا كان عندكم غرافيك سي با لا بين انكم ديروا طابلو، ولا كان عندكم طابلو و غرافيك فيهم لي ميم انفورماسيون تديروا الغرافيك وكتحيدوا الطابلو. دونك سي تري امبورطون. بالنسبه للبارتي مثلا دابا ندوزو للبارتي ديال الديسكوسيون. فهاد البارتي ديال الديسكوسيون كيف قلنا في لي ريزولتا تنديرو انتربريتاسيون، ما كنديرو والو. كنجيو لهاد لابارتي هادي ديالنا ديال الديسكوسيون، لي ريزولتا ديالنا اللي لقينا كنجيو للديسكوسيون تنديرو لانتربريتاسيون ديال الريزولتا، زائد تنديرو واحد لاناليز كريتيك لديك لي ريزولتا اللي لقينا. دوك لي ريزولتا اللي لقينا مثلا واحد لا ريزولتا لقينا مثلا شي كونسونطراسيون كات اوغمونتي ولا كديمينيو، علاش كات اوغمونتي وعلاش كديمينيو، وتنديرو واحد لاناليز كريتيك. و ميم طون تنكونو تنديرو الريبونس لوبجيكتيف دو ديبار ايتيل اتان او نو. يعني دوك لي زوبجيكتيف اللي كنا حطينا في الانتروداكسيون ديالنا، يعني ملي شوازينا ملي قلنا غادي نخدمو على هاد لو سوجي، على علاش غنخدمو، ها علاش، ها شنو بغينا نديمونطريو، ها شنو بغينا نديمونطريو. فهاد لا ديسكوسيون هادي في الانتربريتاسيون ديال لي ريزولتا اللي لقينا تنشوفوا واش دوك واش فريمون وصلنا اننا نجاوبوا على دوك لي كيستيون اللي طرحنا ولا نو. يعني واش دوك لي ريزولتا واش تيكونستيتيو لينا اون ريبونس اسكو لون شيرش دوك لي ريزولتا اللي لقينا واش هما ني تيشكلوا لينا واحد الاجابه على داكشي اللي حنا تنقلبوا عليه. ou comment vos résultats se compareront à ceux des autres chercheurs, point d'accord ou point désaccord. ملي تنديرو لانتربريتاسيون ديال لي ريزولتا وتنديرو الاناليز كريتيك ديالنا وكنشوفوا واش لي ريزولتا ديالنا واش كيجاوبوا لينا لداك التساؤل اللي طرحنا في الاول، واش قدرنا نجاوبوا على داك التساؤل. من بعد تنشوفوا لي ريزولتا ديالنا اللي لقينا، كنحاولوا لي ريزولتا ديالنا اللي لقينا كنحاولوا اننا كنديروا واحد الكومباريزون مع لي زوطخ ايتود كي اون ايتي رياليزي سور لو ميم سوجي. يعني ديفيرونت ايتود اللي داروا كنحاولوا نديروا واحد المقارنه من بين النتائج اللي لقينا حنايا، يعني لي ريزولتا اللي لقينا حنايا و لي ريزولتا ديال لي زوطخ شيرشور اللي داروا لي ميم ايتود على لو ميم سوجي. تنديروا واحد الكومباريزون واش تنشوفوا ديك لي ريزولتا ديالنا واش 100 بوين اون اكور ولا ديزاكور، يعني واش كيتماشاو مع دوك لي ريزولتا ديال دوك لي زوطخ ايتود ولا نو. وباش نديرو هاد سميتو لي ريزولتا نشوفو نديرو واحد الكومباريزون aux autres chercheurs، خصنا نديرو ريكور على دوكيومونطاسيون لي ريفيرونس بيبليوغرافيك. يعني هاد الكومباريزون فيك لي زوطخ ايتود فين نلقاوها؟ غادي نلقاوها في لا دوكيومونطاسيون اللي ديجا حنايا كنا درناها لا لو سوجي ديالنا. هذا بالنسبه لسكي كونسيرن ديسكوسيون، وحتى هو كيتعتبر من بين اهم المراحل، حيتاش هنايا فين كتبان داك لو سونس ديالك واش كتعرف دير الاناليز دوك لي ريزولتا اللي لقيتي، ماشي غير لي ريزولتا. يعني حيت اي واحد انا نعطيه مثلا البروتوكول راه غادي ابليكي ليا داك البروتوكول، ولكن لامبورطون هو دوك لي ريزولتا اللي لقيتي. هنا فاز ديسكون دوك لي ريزولتا اللي لقيتي واش تقدر انتربريتيهم، واش تقدر تقول هادي كتطلع هادي كتنزل علاش هادي وعلاش هادي وعلاش هادي. هنا فين كيبان واش انت نيت واحد ان بون شيرشور ولا نو. الوغ بالنسبه للكونكلوزيون ديالنا ملي تنساليو الديسكوسيون ديالنا تتجي البارتي ديال الكونكلوزيون. هاد الكونكلوزيون هادي تتكون كورت مي بريسيز، كتكون فيها واحد تقريبا اون دومي باج، تقريبا ماكسيموم تكون اون دومي باج ولا تقدر تكون كاع اون باج. مي تنديروها تكون كورت مي الي بريسيز، بحال قلتي تندير واحد الغابيل ديال الميساج ديال ليتود، الغابيل على لوبجيكتيف او لي زيبوتيز ديال ليتود اللي درنا حنايا، وكنحاولوا نعطيو واحد الريبونس لي كيستيون مثلا انطلاقا من لي ريزولتا والديسكوسيون ديالنا. لي ريزولتا اللي لقينا كنحاولوا نعاودوا نعطيو واحد الريبونس دوك لي كيستيون اللي كنا طرحناهم في الانتروداكسيون. كنعطيو لي بيرسبكتيف ديالنا، مثلا الا لقينا هادي مثلا في هاد الدراسه لقينا مثلا بلي هاد لي سيلول راه تري امبورطون، يقدر يعاونونا يقدر مثلا نستعملوهم في لو دومين ثيرابوتيك، مثلا نقدروا نستعملوهم مثلا ديكوفرينا شي موليكول جديده راه نقدروا